انتشر مؤخرا كتير على الانترنت اللي هو ستيكر بيمنع تشكل حبات المطر على المراية لتساعد على رؤية أفضل. سعره ما يقارب 7 ريال. رابط الشراء في الوصف. خلونا نجرب. نفس طريقة تركيب ستيكر الجوال. بننظف المراية أول، بنركب الستيكر، نجرب. لا بأس. شكرا للمشاهدة. لا تنسى الاشتراك بالقناة، في فيديوهات جدا مميزة قادمة. عملت نتيجة بالنسبة للمراية، بس لسه في عنا مشكلة الإزاز. جبت ستيكر تاني حركبه على الإزاز، لكن أتوقع رح تواجهنا مشكلتي الفتح والتسكير. رح تشيل الستيكر من مكانه.